السلام عليكم. معكم دكتور تاج معتي الاخصائي في تقويم الاسنان. اليوم غادي نتكلموا على طريقه العلاج لو غونفلومون اللي هو الشخير، ولابني دو سومي اللي هو انقطاع التنفس عند النوم، باستعمال دي زورتيز دافونسي مانديبولير. هي اجهزه كتمكننا بتقدم الفك السفلي الى الامام. علاش ما كنخرجوش حنا فايقين؟ حقيقه اللي ما كيوقع عند الشخص النائم جميع العضلات ديالو كترخى، بما في ذلك انسجه الحلقوم ولا باز دو لا لونغ، مما يؤدي الى حدوث اصوات مزعجه عند مرور الهواء في هذه الانسجه، وقد يحدث كذلك انقطاع التنفس اثناء النوم. هذا المشكل كيعاني به كثير من الناس بمختلف الاعمار، ومن المشاكل اللي كتكون عند هذا الشخص تكون مشاكل اجتماعيه ومشاكل نفسيه. المشاكل الاجتماعيه هو كيحس بالحرج امام العائله ديالو، والمشاكل النفسيه غالبا ما الشخص في اليوم كيكون عنده قله التركيز وكيحس بواحد العياء لانه كيكون ما نعسش مزيان. اهم حاجه في العلاج هو التشخيص اللي كيكون عند طبيب مختص في الحلق والحنجره وهو لوغيال، او طبيب مختص في الجهاز التنفسي. طريقه العلاج عند طبيب تقويم الاسنان هي سهله. الطبيب المختص كيقوم باخذ البصمات ديال الاسنان ديال الشخص، ديال الفوقانيه والتحتانيه، ثم يقوم بصنع هذا الجهاز هذا اللي هو لورتيز دافونسي مانديبولير، بحيث كيتسمى جهاز تقويمي لدفع الفك السفلي الى الامام. بهذه الطريقه هذه كنزيدوا لا ماشوار للقدام، بحيث لا باز دو لا لونغ ما تبقاش لاصقه مع الحلق، مما يؤدي الى مرور الهواء بطريقه سهله، ومعالجه الشخير ومعالجه لابني دو سومي. دابا نخليكم واحد الشهاده حيه لواحد الشخص اللي كان كيعاني بهذا المشكل ودار لاباري ديالو، والحمد لله لقى تحسن كبير. انا كنشكر، وهذا المشكل ما حسيت به حتى تزوجت، تسبب لي في مشاكل في العائله ديالي، ولهذا كان خصني نلقى حل. وسولت وصفتوني الناس عند الدكتور ديالي اللي هو نصحني بهذا لي غوتيير اللي كيديروا ديال الناس. من نهار درتهم الحمد لله المشكل ما بقاش عندي، التشخير نقص بزاف، وليت كنتنفس مزيان، والحمد لله تحسنت الحياه ديالي العائليه.